تعالوا نعمل مع بعض كيكة برتقان حلوة قوي وهشة وكمان طرية، وتنفع كمان للعشاء بالليل او فطار او للولاد في اللانش بوكس، وسهلة جدا. وموجود دلوقتي البرتقان في السوق كتير، فهتعرفي انك تلاقيه على طول، مش محتاجة انك تبقي مخزنة يعني برتقان في الفريزر. معايا هنا هو 3 بيضة، فانيليا سايلة او بودر، كوباية ونص سكر، كوباية زيت او زبدة، اي حاجة اللي انتوا عايزينه، ممكن كوباية زيت وزبدة مع بعض، كوباية لبن، وكوباية عصير برتقان، 3 كوب دقيق، يعني هم هيبقوا من 3 ل3 ونص على حسب نوع الدقيق بتاعك، ورشة الملح، ومعلقة بيكنج باودر او بيكنج صودا او كيك شيف او محسن كيك، ومعايا شوية بشر برتقان. يعني البرتقانتين مثلا اللي انت هتعصريهم يعملوا كوبايه معاكي، هتاخدي البشر بتاع مثلا ربع برتقانه، مش اكتر من كده عشان ما يمررش معاكي. وبحط هنا في الخلاط او في الميكسر او في العجان او بالمضرب حتى الكهربائي البيض بتاعي، وحطيت السكر وحطيت اللبن، وبعد كده نزلت عليه ببشر البرتقان علشان خاطر يغمقوا شويه ويديله اللون البرتقاني اللي احنا عايزينه. بعد كده بقى حطيت الدقيق وحطيت الملح وحطيت البيكنج باودر. يبقى ضربنا الحاجات السايله الاول، وبعد كده ضفنا عليها كل الحاجات الجافه من فوق، ما عدا طبعا السكر بنضربه مع المواد السايله من تحت. بس ده القوام بتاعها كده اهوت. على حسب برضو انتي عصير البرتقال بتاعك، لو مش عايزه تستخدمي الفريش بيبقى اتقل شويه، بيدي طعم يعني قوي وريحه قويه جدا. انما لو تستخدمي مثلا اللي هو العلب مفيش برضو مشكله فيه، بس خلي بالك ان هو بيبقى مسكر شويه عشان ما تستخدمهوش وتلاقي ان الكيكه سكرت منك. انا حاطه كوبايه ونص سكر عشان خاطر عصير البرتقال ما بيبقاش مسكر. وهحطها في الفرن حوالي من ساعه لساعه الا ربع على حسب الفرن بتاعك، على درجه حراره 180، لحد ما ادخل خله كده من فوق، او اضغط على الوش بتاعها واتاكد ان هو خلاص استوى ووصل لمرحله ان هو ما فيش اي حاجه فيه لسه نيه او سايله. بس كده. بصوا شكلها حلو قوي وطعمها حلو جدا. نقلبها بقى على اي ورقه زبده او قالب او اي حاجه مثلا هنقدمها فيها، هتخرج منك على طول. بس استني يعني تبرد عليها مثلا حوالي 10 دقايق. هي دوبك هنا بصوا ما لزقتش قوي، انا بس كنت دهنه كمان صحيح الصينيه بالزبده، حاجات بسيطه بس منها اللي هي لزقت في الصينيه بس من جوه طعمها وهشه جدا وطريه، اكنك بتاكلي سفنج، وكمان لونها مدي لون السفنج. جربوها وتابعوني، وبألف هنا وشفا.